السلام عليكم شيرات، كي راكم؟ غاية لاباس، غاية بخير، ان شاء الله قاع تكونوا بخير. شيرات، جبت لكم وصفه تاع la soupe والبوراك، وصفه ولا اروع. على بالي قاع تعرفوا la soupe، كاين كل وحده وكيفاش دير la soupe تاعها. هذه طريقتي انا، جيت نشاركها معكم، ان شاء الله قاع تعجبكم، غير جربوها. اللي عندها ولادها ما ياكلش الخضرة ارواحي هنا نعطيك وصفه ناجحة 100%، يولوا يموتوا على هاد la soupe. انا ولادي ما يبغوش الخضره، بصح هذه كي نديرها يولوا يدابزوا عليها. وصفه ناجحة 100%، اللي ديرها والله ما تندم الشيرات. قبل ما نبداو في الوصفة الشيرات، ما تنسونيش بالدعم تاعكم، j'aime و commentaire، بارطاجوا الفيديو لحباباتكم، اي واحد تعرفوه بارطاجوه باش القناة هكا تكبر، نزيد نتحفز الشيرات. هكا كي نشوف القناة طلعت نزيد نتشجع اكثر. والله العظيم زعما نعطيكم وصفات من القلب تاعي، نعطيكم الوصفة من قلبي، واي حاجة السر اللي نعرفه نعطيه لخواتاتي. كيما قلت لكم، زعما مازال ان شاء الله من القدام نعطيكم وصفات ولا اروع، سواء في الطبخ سواء في الكاطو. تعرفوني قاع نخدم les commandes، نعطيكم الوصفات في الكاطو، في المملحات، في اي حاجة نعرفها نعطيها لخواتاتي. نشارك اي حاجة نديرها، نشارك خواتاتي الروتينات، نشارك كل شيء مع خواتاتي، وان شاء الله كل شيء يعجبكم. ما تنسونيش في الدعم تاعكم ان شاء الله. كما قلت لكم الشيرات، هنا la soupe، ما بغيتش نطول لكم الفيديو. نقيت الخضرة كما راكم تشوفوا، جبت المرميطه تاعي، نقيت الدجاج، حطيت كويس تاع الدجاج، درت الكروطه، زوج حبات كروطه، حبه لفت، حبه طوماطيس كبيره، حبه بصله تاني متوسطه. كما راكم تلاحظوا هنايا راني قطعته مكعبات، بغيتو ديروا كبيرة صغيره، المهم غادي طيب الخضرة تاعكم ليه ليه، surtout كي تكون الخضرة تاعكم جديده. درت فيها فلفل كحل، شوية سكنجبير، شوية كركم، الملح، هذا ما كان. ودرت فيها راس الحانوت شيرات والملح كما قلت لكم. درت فيها يا ربي 3 مغارف كبار تاع الزيت ودرتها تتقلى. تقلات غاية، تجمرت، مرقتها بالماء دافي وخليتها طيب في غردها. هنايا راه جبت المقله تاعي، جبت الكفتة تاعي، درت فيها حبه بصله رابيتها. نتوما بغيتو ترابوها، انا ولادي ما يبغوش البصله كي تكون تبان في اي حاجة ما يبغوهاش، انا رابيتها. درت ال viande hachée كيما قلت لكم، قليتها مع ديك الحبة تاع البصل، درت المعدنوس، شوية فلفل كحل، شوية تاني سكنجبير، هذا ما كان، شوية تاع القرفه، قليت غاية كل شيء. ايا وكي طابت غاية تجمرت هاد ال viande hachée تاعي، درت لها زوج حبات تاع البيض، هذا ما كان. وديك الزوج حبات تاع البيض شيرات ما طيبوهاش غايه، كي شغل ديروها نص طياب، باش كي ديروها في الديول تاعكم يولي كي شغل يتحكم في الديول تاعكم، ما يتحلكمش في المقله. هذه هي. ودرت زوج حبات بيض وشوية تاع الفرماج، ذوبته غاية كيما قلت لكم نص طياب، وجبت الديول تاعي. انا استعملت هذا الديول، نشكل الديول تاعي. ما كانش اللي ما يعرفش يشكل الديول. المبتدئات شوفوا تبعوا الفيديو، ان شاء الله تفهموا. المهم المبتدئات غير ما تخافي، جيبي اي حاجة تبغي تتعلميها، حطيها فوق ال potager تاعك وقولي بسم الله واستمري. صاي شيرات، كيما قلت لكم، اي حاجة اللي بغات تتعلم ما تخافش، خاطر اللي تخاف ها ما غادي دير والو. انا ننصحك. صاي شيرات، هنا ال bouillon تاعي كيما قلت لكم راه طاب. جبت الخضرة تاعي ميكسيتها، ميكسيها غاية، تبعيها حتى التالي، وجيبي طرف تاع الفرماج، بغيتي ديري هذاك تاع ال carré cheesy هذاك ولا اللي عندك، المهم اللي متوفر عندك، ديري حبه carré هكا ديريها وميكسيها غاية. ورديتها فوق الغاز، زادت طبخت شوية وطفيت عليها. هنا راني نقلي في حبات تاع البوراك تاعي. ما تخافيش منه، كيما قلت لك، خلي الزيت تاعك يحمى غاية الغاية وقلي الحبات تاعك. كي يطيب قطرية غاية، ديري فيه كسكاس يتقطر لك كاع هذاك الزيت. وهذا الوصفة شيرة البوراك، والله العظيم ياك ما فيش مكونات بزاف، بصح يجي ولا اروع، يجي بنه، المهم يجي ضربه في البنه وصاي. جربوه الشيرات. اللي ما فهمتنيش ولا بالك نسيت كشما حاجة ولا، تخلي لي غير في ال commentaire ونجاوب كاع خواتاتي. كيما قلت لكم، دعموني غير بال j'aime وال commentaire، داك هو الصح، انايا نزيد نتشجع ونعطيكم وصفات. المهم من اليوم فصاعدا. ربي قدرني ونعطي لخواتاتي اي حاجة نعرفها نعطيها لكم. صاي شيرات، هذا هو الطبق تاعي لنهار اليوم. شوفوا la soupe تاعي كي راهي تشهي، شهيتكم في الجنة شيرات. الحبة تاع البوراك تاعي راهي معسله مشخشخه ولا اروع. جربوها شيرات واعطوني رايكم في ال commentaire، ما تنسونيش بالدعم تاعكم الشيرات. ان شاء الله من اليوم فصاعدا كما قلت لكم وصفه مور وصفه ان شاء الله باذن الله. هذه هي وصفه لنهار اليوم. مع السلامة في فيديو جديد.